واحد السؤال كنسمعوه بزاف، كيفاش ولا كلشي كيبان داير الفلوس؟ كتدخل لانستغرام، كتدخل الفيسبوك، وغالبا قبل ما تشوف هذا ال reel ولا هذا الفيديو كنتي في شي plateforme، وغالبا غيبان لك واحد اللقطة ديال شي واحد مسافر ولا كيدخل فلوس. بزاف ديال الناس كيبيعوا les cours كيفاش تولي مليونير في عام، كيفاش ت investir، كيفاش تكبر فلوس، كيفاش تكبر راس المال، وكتلقى بنادم دار مشروع à zéro ونجح عليه، كيفاش تدخل client. ووسط هادشي كامل كتبدا تحس براسك انت باللي كاع الناس سبقوك وكاين في واحد السباق والناس كيدخلوا الفلوس وانت مازال، الناس هربانه كتجري وانت خاصك تبعهم من اللور وخاصك انت تصوفي. ولكن في هذه اللحظة بالضبط هي فاش خاصك توقف وتسول راسك واحد السؤال: واش هاد الناس بصح ناجحين ولا هاد الناس غير كيبان عليهم ناجح؟ واش هاد الناس بصح واصلين ولا غير كيبان عليهم باللي واصلين؟ حيت في الاخير داكشي اللي كتشوف انت هو مجرد لقطة تعزلات بعناية، بالاضاءة المناسبه، بالميكروفون المناسب، وبالصوره وبالحاله النفسية والجسدية المناسبة باش يوصلوا لك ال message. رغم ذلك نقدروا يكون عندنا هذا السؤال ولا هذا الوعي بلي هذا الشيء ما يمكنش يكون كله حقيقي، انطلاقا من الواقع اللي كنعيشو، حيت كنشوفو معاكس لداكشي اللي كن consommer online. ولكن كيخلق عندنا واحد السؤال وواحد الحالة نفسية نتاج ديال هذا السؤال، اللي هو كيفاش ننجح، وماشي غير ننجح، كيفاش ننجح بسرعة باش نواكب العصر. الحلقة اللي تلاحت دابا جديدة في مغربي ماشي عدمي، الموضوع ديالها الاساسي هو هذا. طرقنا لهذا الموضوع من مجموعة ديال الجوانب، من تحليل نفسي اجتماعي كيفاش كيشوفوه من الناحية الوجوديه، وحتى واحد التحليل شعبوي بسيط باش اننا نقدروا نفهموا الموضوع وندريو به واحد العناية اكبر. واش فعلا كلشي ولا داير الفلوس ولا غير كيبان لينا بلي كلشي داير الفلوس؟ بغيتي تعرف ال plan كيفاش داير، غادي تدخل اليوتيوب، ال lien كاين في ال page، ال lien غتلقاه في تحت في les commentaires، وتما غادي تعرف الفكرة كاملة كيفاش دايره. خلينا j'aime تما وخلينا الراي ديالك في الموضوع. شكرا.